مفكرين، مش كان الشعب، انه المغرب يخوف، المغرب ما خلاناش نتعداو على المحيط الاطلسي باش نبيعوا غازنا، المغرب عنده معناتها impérialisme، معناتها عنده هيمنة ويحب يتوسع لانه مملكة سلطان مراكش. هذا يخوف الجزائريين وحتى النخبة الجزائريه. بالنسبة للمغرب، لانه فما ملك ولانه فما رياده وقيادة واضحة و stabilité، معناتها انه تجي حكومات، هاو بن كيران، هاو جات مراة في بلاصته، يمكن لا ما فما ما مش مهم، الملك شادد المقود. البوصلة عنده. البوصلة موجوده. ما باش نعيطوا الملك وقت فما blocage. الملك هو synonyme انه on débloque le problème، ما عادش فما مشكلة لانه الملك يحل المشاكل. الملك هو الغطاء الاقتصادي اللي هو يحل المشاكل. اخر مستثمر مغربي او تاجر مغربي تحب تعمل باش تمشي لافريقيا، لازمك طياره. eh ben la RAM، معناتها ال Royal Air Maroc، هي الخطوط الملكية المغربيه، منتشرة في افريقيا وسهل برشا وقت باش تخرج من المغرب تمشي اي عاصمة افريقية تحت الصحراء. شو عملت؟ الشركات البنكية والخدمات البنكية المغربية مشات واستقرت في افريقيا اول باول، معناتها قبل الشركات الاقتصادية التجارية العاديه. Maroc Telecom نفس الشيء، اقتنت licence في خمسة أو ستة بلدان إفريقية تحت الصحراء معناتها. لكن المغرب وقت اللي s'est installée là-bas، وقت اللي جات في موريتانيا، غلبتنا ولا تربح فلوس واحنا قاعدين نخسروا في الفلوس.